السلام عليكم صديقات عالم فاطمة المتنوع. شكرا لكم لإخلاصكم ودعمي، واللي أول مرة دخل عندي كنتمنى تو يدعمني باللايك والاشتراك، ليس أمرا بل فضلا. اليوم جبت لكم جوج وصفات كنحتاجهم في المطبخ المغربي، وتيكونوا موجودين يعني دابا مع تبارك الله تحت الشتي، الحمد لله. والله يرحمنا تاني يا ربي. وانا اصلا في حقيقه هما جابوهم ليا عيالات خوتي، يعني الزوجات ديال الاخوان ديالي. الله يخلف عليهم والله يكتر خيرهم. هذا اولا غادي نشكرهم، ومن هذا المنبر بين نشكرهم على واحد الحاجه يعني كيديروها يعني اكثر من الواجب ديالهم. كنشكرهم بزاف. علاش؟ لانهم مهليين ليا في الوالدين ديالي ودايرين معهم الواجب يعني، وحاسنين بهم. كنشكرهم جزيل الشكر، وكنتمنى ليهم الله يخلي لهم والديهم حتى هما، والله يحفظ لهم وليداتهم يا ربي. نبداو على بركة الله الوصفة ديالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا في الوصفة الأولى طرقات ديال الحامض البلدي. كنحتاجو الحامض كتصطيب مزيان ضروري، والمهم راه كتحكيه بشي شيتا وهذا. والمهم انا كندير فلفله، كندير الثومه والملحه وشويه الماء، يعني على حسب شحال عندك ديال الحامض. يعني الملحه مثلا كديري خنشه كامله ديال الملحه، كديري كاس ديال الماء. انا ما كنديرش الماء بزاف على قش الحامض كيطلق الماء. كندير كاس ديال الماء، ايوا، والثومه يعني جوج فوره ديال الثومه، الملحه على عجبي عفوا. الفلفله الحاره على حسب المذاق، كاين اللي ما كيبغيش يدير الفلفله، كاين اللي كيدير ورقه سيدنا موسى، يعني على حسب التنسيمه. المهم كتقطعي الحامض كما شفتوا، كتعمريه بداك الخليط اللي درت، وكديري في قرعه، وكتبقاي تحاولي ما تخليش من بيناتهم واحد الفراغ، يعني كديري حامضه حدا حامضه عفوا، كتحاولي ما تخليش الهواء من بيناتهم. وفي نفس الوقت الا خليتي شي هواء، انا هذا هو السبب اللي كيخليني ندير الفله. يعني الا بقات شي بليصه او يعني شي بليصه صغيره كنخشي الفلفله ياك باش كتعمر ليا داك الهواء اللي بيناتهم. كنديرها حتى هي الفلفله الحاره بحال هكا، يعني وقت ما مثلا درت واحد الصف كندير مثلا ثلاثه ديال الفلات ولا هذا كنديرهم في الجنب. المهم كلشي هادو ديال البلاد، يعني جزا الله خيرا اللي عطاهم ليا جابوهم ليا، الله يخلف عليهم. ما هو اصلا انا كنشريه، ولكن ما كنشريش الرومي، ديما كنبغي البلدي. الحامض البلدي هو يعني الحاجه اللي زوينه، حاجه بلديه ما كاش بحالها. هذاك المهم الحامض خليته واحد شويه. علاش؟ لقيتش كينصل يعني بعد المده، واحد المده شويه. انا درت اصلا جوج قراعي. كتخلي واحد المده شويه، كتعاودي تزيدي الحامض اللي عندك، فهمتي، حتى كترقديه كامل. كتحاولي ديري المهم هذه تاني قرعه الثانيه بديت فيها داكشي اللي باقي ليا الحامض درتو. بحال هكا كتخشي وكتدكي انت قد ما كتدكي، وهذا الحامض كيخرج داك الماء ديالو، كيطلق داك الماء ديالو. انا كنت قبل يعني ملي ساليت القرعه الاولى حاولت نفلح الحامض وندير فيها الملحه، المهم الخليط ديالي الملحه والثومه وهذا كنديرو فيه الداخل، وخليته واحد شويه باش يرطب. على قداش كتعرفوا البلدي ودابا وقت السمر كتكون الحاجه شويه قاصحه، ماشي بحال وقت السخونيه، يعني كتكون الحاجه رطبه. من بعد كل حامضه كتعمريها مزيان بالملحه. اصلا انا ما كنزيدليش الماء، يعني هذاك الكاس ديال الماء تا هو راه كثير، تقدري ديري غير نص كاس د الماء كديريه. وهو فاش هذا هو فاش كيترقد كيطلق داك الماء ديالو. كيطلق الماء ديالو، يعني الحامض ملي كيطلق الماء مع الماء ديال الملحه
مع الثوم هذا كيطلق كيرجع معسل، كيرجع لك واحد الحامض معسل، وتقدري بداك الماء تقدري ديريه في مرقة، تهزي تبلي مثلا ديري مع الدجاج، يعني بلا ما ديري ملحة، بلا ما تحتاجي ديري ملحة، كديري شوية معلقة من هذا مثلا على حسب الذوق شحال بيتي فيه، كيطلق داك البنة ديال الحامض. مثلا اللوبيا اليابسة إلا رطبتيها وبطيبيها كديري البلود، ديري مثلا فيه واحد حامضة ولا نص حامضة مثلا مرقدة، وكتستعملي شوية من المرق ديال هاد الحامض. وإلا بغيتي تهزي الحامض، أنا ما كنهزش بيديا، كندير معلقة د العود هي اللي باش كنهز. المهم كنديرو هاد العملية ديال هذا، يعني كتدخلي الحامضة في كل بلاصة، كتدخليها مزيان وتكيه في القرعة باش ما يكونش الهواء من بيناتهم، ما يكونش نهائيا، وتحاولي القرعة باش ما عمرتوها مزيان. تحاولوا دابا كتشوفوها راني عمرتها، ولكن غادي نعاود نخليها واحد شويه ونعاود نزيدها تاني شي حامضات، ونقدر نخليها حتى الغد ليه، ويقدر ينزل الحامض كينزل وكيطلق الماء ديالو. مي كينزل الحامض لتحت كتعاودي تزيدي الحامض. دابا الماء ديالو راه كان لتحت غادي وكيطلع. الى فضلك الى مثلا شتي الماء بيفيض لك بيزيد، يعني زدت واحد الحامضه اللي كانت في يديا، وغادي نخليه مي نشوفو نزل الحامض غادي نزيد شي حامضه ولا هادي، كتسديه بحال هكا بلاستيكه مزيان. انا عندي هاد القرعه، كانت عندي واحد القرعه فعلا كانت زوينه، تهرست ليا، ومع التصوير وهذا ما خرجش، مازال مشيتش نتقدى. تاع هاد القرعه هادي راه كاين الحل ديالها الحمد لله. كديري هكا البلاستيكه وكنسدو، كنعاود ندور على البلاستيكه، وتقدري كديري شي لاستيك، يعني كتسدي داك الهواء باش ما يدخلش ليها الهواء. كنديرو لاستيك كما كنعقل على الوالدين ديالنا وجدودنا كيديروا لاستيك ديال الشمع ولا لاستيك هذا كيسدوه، وكتحصلي على واحد الحمض كتحطيه في واحد البلاصه اللي ما يشوفش الضوء ديال الشمس ولا هذا، تحت بوطاجي ولا المهم كتخبيه. وكوني على يقين غادي تحصلي من بعد 15 يوم 20 يوم، يعني 15 يوم غتحصلي على واحد الحامض يعني طايب مرقد تستعمليه في الطبخ ديالك. يعني هائل، واحد الحامض يعني ما تندميش عليه. وغادي تعودي تحطيه حتى في الشلايض. علاش لاخاطش فيه البنه ديال الثومه، البنه ديال الفلفله، يعني تقدري ديري ورقه سيدنا موسى كما قلت لكم، يعني قد ما حتى الا درتي ليه مثلا شويه بحال هكا يعني الربيع ولا هذا، يعني كتنسميه، هذيك التنسيمه كتعطيه كيعطيك واحد البنه، وكيجي زوين في الشلايض، كيجي زوين في الدجاج في الطاجين. كتعرفوا ان حنا المغاربه قلت لكم الى هذا كنهز انا هكا مغرفه العود، انا ما كنديرش يديا. علاش؟ باش ما يخسرش الحامض، ما يخسرش صافي. كنحتفظ به هكا، كنخليه في شي بلاصه يعني اللي ما غاديش يشوف الضوء هذا. الا شتيه الغد ليه غادي تشوفي واش فاض الماء، لقاش كيقدر يفيض لك الماء، تقدري تنقصي داك الماء ديالو، اولا تحطيه في شي مثلا تحطيه على شي مثلا طاسه. الا فاض يكون تكب مثلا في هذا وكتخليه هو كيطيب في داك الماء ديالو، وكيطيب في هذا يعني سديه بشي قلت لكم لاستيك، وهو كيطيب في داك الماء ديالو، الماء ديال الملحه والماء ديالو، ما تضيفي عليه لا زيت لا ماء لا والو. وها هو الحامض ديالنا مترقد يعني جميل. وان شاء الله يعجبكم، جربوا هذه الوصفه ويعجبكم ان شاء الله. وندوزوا للمرحله الثانيه او الوصفه الثانيه اللي هي ديال البقوله. عندنا البقوله، انا جاتني نقيه كما قلت لكم، يعني الناس نقيين اللي جابوها ليا تبارك الله عليهم. كنشدو يد البقوله كذلك وكنقيوها كما غتشوفوا. انا كنت نقطعها بالطريقه ديال كما كنا كنقطعوا الربيع. دابا الحمد لله سهل الامور، كاينه مونينيكس، كاينه هذا كنسهل بها الامور دغيا.
كنشدو البقولة كنقوها، ملي كنقوها كنغسلوها مزيان. بالنسبة هاد البقولة أنا كننصح أي واحد محتاج فيتامين دي، الكالسيوم، يعني محتاج فيتامين سي، عندو الهشاشة، يعني سخونة كتسخن الذات. ف هاد البقولة صحية بزاف، المهم صران مالين، يعني إلا كلا هاد البقولة يكون على يقين أنه أعطى واحد الحاجة اللي هي مفيدة للجسم ديالو. كما قلت لكم كنقيوها كنحاولوا مثلا العود الا كان خضار، مهم راه غادي يبان لكم اللي فيها شي صفوريه ولا اللي فيها بادية شي بخوشه، بادية شي حاجه، كتحيدوها، كتنقي ديك البقوله مزيان حتى كتنقيها. ملي كتنقيها وتكملها في التنقيه نغسلوها. المهم غادي نرجع لكم بعد ما نسالو التنقيه ديال البقوله ان شاء الله، ونخليكم مع الفيديو. وان شاء الله غادي من نغسلها ان شاء الله غادي نعاود نجو باش نوريكم بعد ما حاولنا في التنقيه ديال البقوله قبل كنكملو. المهم كنحيدو داكشي اللي هذا، ملي كتسالي كتحيدي الزبل وهذا، كدي البقوله غادي تشوفو غادي نديها نغسلها مزيان، يعني كتغسليها مزيان مزيان مزيان، تقدري ديريها حتى الحامض، يعني فاش بغيتي والخل، شويه الخل تغسليها مزيان، يعني مع شويه الحامض ولا الخل ولا شويه الملحه، هي تشيتيها بحال هكا، يعني كضربي بها بالماء مزيان. من بعد ملي كتغسليها اللي ان شاء الله غادي نحاول انا ما غاديش نقطعها بالقطعه ديال الربيع، غادي نطحنها في موينكس. غادي نرجعو مي غادي نغسل ان شاء الله. راني كنقي دابا البلاصه، غادي نغسل دابا البقوله، نخوي لها الماء ونغسلها مزيان، تضربي بها هكا في البانيو باش تغسل مزيان. ومن بعد ما نغسلها غادي ان شاء الله نقطعها غنديرها في الكسكاس ان شاء الله. المهم غادي نخليكم بعد ما نغسل البقوله ديالي، رجع ان شاء الله تشوفوا باقي الفيديو. هاني غسلتها، غادي نطحنها صراحه. مولفه كنقطعها بالطريقه ديال الربيع، كتقطعي دوك العواد كيتقطعوا ليك كلشي كيتقادوا ليك. اليوم على حسب الفيديو وعندي شويه الوقت مزيره، غادي نطحنها بهاد موينكس، يعني هي فعلا ما غاش تطحن ليا العواد، ولكن هما ما غيطيبوا ماشي مشكل. راجلي انا عز لي دوك يعني الزوج ديالي عز لي دوك العويدات ديال البقوله ياكلوهم هكاك، يعني هو اصلا كياكلها عز لي خضره تيغسلها ما عليناش. المهم نسيت لكم الغلاقه. المهم غندير الغلاقه دابا وغادي صافي ضربيها بحال هكا دوره ولا جوج دورات. سمحوا لي ندير البريز ديال مونينكس. الحادقه ديالنا تنقول انا لا الحادقه، الخلاط ديالنا تنسمي لا الحادقه. المهم كنطحنها كضربيها واحد جوج تدويرات ولا ثلاثه صافي. ملي كدوريها بحال هكاك من بعد كتخويها في الكسكاس وكديريها في البرمه طيب، يعني تفور. انا كنفورها ما كنسلقهاش، الا بغيتي المنفعه ديالها كنفورها. انا كنقدر ندير مثلا بطاطا مثلا ندير شي طورطه ولا شي حاجه، كندير بطاطا انا في داك الماء تحت الطيب باش الماء ديالها ملي كيتسكر هذيك البطاطا. ملي كتجيبي ديك البطاطا كتعطيك واحد البنه فيها البقوله ما نعاود لكمش. المهم هاني غادي نديرها في الكسكاس كما قلت لكم ونخليها طيب. دابا غادي نقطع الثومه، نقطعها وغادي ندير الثومه على البقوله فوق منها. ومن بعد ان شاء الله غادي نكملوا مي طيب هذا غادي نرجعوا غنديروا في واحد طنجره شويه الربيع،
المهم كاين اللي كيدير الحار حتى هو. غادي ندير انا فيها الربيع. الثومه اللي اصلا درتو باش يطيب. كديري شويه زيت العود. هي طابت ليا دابا البقوله ديالي الحمد لله. هي طابت. درت شويه الربيع كما قلت لكم. غنزيد واحد شويه زيت العود. المهم على حساب الذوق ديالكم، على حساب الجهد اللي عينكم وميزانكم. ما نقدرش نقول لكم كاس ولا نص كاس، يعني شحال بغا. كدير شويه الملحه على حساب الذوق حتى هي، يعني كاين اللي كيبغي الملحه ناقصه، كاين اللي كيبغيها عاديه. كديري شويه الكمون. شويه البزار. هو البزار غادي نديرو البزار معنا شويه، يعني بحال هكا راس معلقه ديال البزار. من بعد كنديرو هكا كنيت واحد معلقه مع مراش ديال الكمون صافي، اولا معلقه صغيره، يعني على حسب كما كتبغيها. كاين اللي كيبغي الكمون كتير، كاين اللي ما كيبغيش، داكشي على حسب الذوق ديالكم. من بعد كتخلطي، كتشدي، انا ديما كنخدم بغرفه العود. كتشدي كتخلطي الخليط كله مزيان. كاين اللي كيضيف عليه الحار الهريسه، كاين اللي كيبغي الهريسه ياك، كاين اللي كيعصر عليها الحامض، يعني كل واحد اش كيبغي. انا كنحط الحامض على قداش كيما شفتوا، يعني الحامض عندي انا كنرقدو كيكون مع الثومه. يعني يقدر الانسان ياكل الحامض هكاك حامضه، تشديها تغزيها وتاكليها تاكليها يعني بحال الشلاضه، يعني عاديه ماشي هذا. ما كاين اللي كيعصر الحامضه ولا كان كيقطع اطراف ويديرها في وسط منهم، يعني داكشي على حسب كل واحد اش كي يعمل بها، يعني كل منطقه والطريقه ديالها. حنا المغاربه تبارك الله علينا، تبارك الله علينا. المهم ها هو ملي كنطيب كنحاول ندير شويه في الطاجين مثلا، بندوق منها شويه. غادي نوريكم التقديم ديالها اللي كندير طاجين وكنزينو ونحطو. جيت مثلا جيت انا مزنقه مثلا ولا ما تنرجعو، كنحطو هو مقاد طويجين مقاد من هذا ناكل فيه شويه. كنحطو كمقبله مثلا مع المرقه، وداكشي اللي بقى كنديرو في شي قرعه ديال الدجاج وكنحطو في الثلاجه. وقت ما بغيتو تنهز من القرعه ونحط. وبطبيعة الحال كتزيني الطبق ديالك. مثلا بغيتي ديري حامضه كامله، انا ندير حامضه كامله، ما هو راه كديري غير نص حامضه، اولا قلت لك الطروفه الحامضه كتقطعي مثلا داك الربع ديال الحامض وكتقطعيه الطروفه وكتحطي تزيني به وديري شويه الزيتون من الوسط. يعني داكشي على حساب الرغبه ديالك، يعني كل واحد وكيبغي يدير التزيين ديالو ماشي اشكال. صافي كديري داك الزيتون الاحمر مشلض اللي تيكون تا هو بالشرموله، كتكوني مرقده ومقاده اولا تشريه من الحانوت. المهم كل واحد اش كيبغي. يعني كتحصلي على واحد وجبه زوينه، مرافقه للطاجين، مرافقه مثلا شليضات، اذا درتي شليضات، درتي شي طورتيه، درتي المهم داكشي. المهم كتحطيه كشلاضه، يعني تتكون واحد الوجبه كامله. هاد يعني هي الطبق كيشتو الطبق هو زينتو كنحطو هكا على شخش كناكلو الزيتون. عزيز علينا الزيتون الاحمر وكيجي زوين فعلا، ومع حتى هو مرقد مع الحامض ومشرمل. وهي تا هي فيها هذا، يعني كتكون واحد الوصفه واحد الاكل. وكتقدري تقدمي مع مثلا الزيتون المشلض، تقدري ديري مع كليك الحار، ديري هريسه بشي تبصيل، يعني داكشي على حسب الاختيار ديالكم. كيما شفتوا الحامض انا رقدتو قبيله داك الاول، يعني كنتسناه ينصر شويه ونعاود نزيد نعمر القرعه تاني من جديد. يعني هذه الطريقه ديالي. المهم الحمد لله. هاني كديري فلفله حاره حتى هي. انا كنرقد كلشي كنرقدو. كنرقد الفلفله هذا كلهم كنرقدهم. ملي كنجي مثلا نحط مثلا شي طاجين بحال هكا كي شفتو كنحطها من الفوق، يعني كتزين. وفي نفس الوقت كتجيك ساهله، يعني تحطي مع الحوت، تحطيها مع اي وجبه. وها هي الوصفه ديالنا، وكنتمنى
تنال الاعجاب ديالكم. والبقوله هي درتها في القرعه، كنتسناها تبرد شويه اللي نديرها في الثلاجه. غنغطيها وغنخليها حتى تبرد ونديرها في الثلاجه. ها هو يعني الطبق كامل هكا كنحطو. او تقدري تنقصي الحامض، تقللي الحامض هي القرعه هادي مازال ما زدتهاش الحامض الاخر، كنتسناه ينزل شويه. دقداش هو غير ديك الملحه هذا كينزل، كيطلق الماء ديالو كينزل، وكتعاودي تزيدي حامض اخر. قبيله وريتكم قرعه وحده، راه قلت لكم درت 2 قراعي. المهم معليناش. هادو هما الجوج وصفات اللي عندنا اليوم، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تدخلوا لي شي تعليق وتدعموني دائما. تنقولها لكم طلبا وليس امرا، انكم تدعموني وديروا لي اللايك والاشتراك. وشكرا شكرا لكل شيء، لا اللي صديق ولا اللي اول مره جا. كنشكر الصديق اصدقاء القناه ديالي، وكنشكركم للتتبع واخلاصكم لقناتي. كنتمنى نكون عند حسن ظنكم، والى الملتقى ان شاء الله.